بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. يا رب تكونوا جميعا بألف خير. اوعي تقوليلي انك لسه ما عملتيش الفطير المشلتت في البيت، يعني ناوية تفضلي تشتريه من بره وتدفعي دم قلبك فيه وفي الاخر يطلع ناشف ومعضم ومش حلو خالص. النهارده جايبالك وصفة فطير مورج وطري من جوه ومجرمش من بره. يلا كده اعملي حضري الشاي وتعالي نبدأ، بس اوعي تجوعي معايا في نص الفيديو، انا مش مسؤولة. يلا من غير رغي كتير نشوف الوصفة بالتفصيل. بنسمي بسم الله ونصلي ونسلم على رسول الله عليه الصلاة والسلام. معايا طبق كده ضفت فيه كوباية واحدة من المية، وهضيف عليها معلقتين كبار من السكر. لو حابة تستغني عن السكر خالص ممكن تستبدليه بمعلقتين من عسل النحل. حابة تضيفي معلقة سكر واحدة براحتك. أنا هنا ضفت على معلقتين السكر نص معلقة صغيرة من الملح. طبعا هندوبهم كويس زي ما متعودين معايا. وبشكر اي حد انضم لعائلة اكلة مع فاطمة، ان شاء الله القناة تكبر بيكم يا احلى متابعين واحلى اخوات. بعد كده ضفت عليهم هنا معلقة من الزيت، وهننزل على المية كده ب3 كوبايات ونص من الدقيق، برضو معيراهم بالمج اللي كان فيه المية. حطينا كده الدقيق وهنبتدي بسم الله نعجن زي ما احنا شايفين كده يا احلى متابعين واحلى اخوات. هنا احتجت شوية مية تاني، فهاخد كده من الكوباية التانية يعني شوية كده حوالي 3 معالق كبار مش اكتر من كده. وهبتدي كده اعجن لحد كده ما العجينة تلم معايا وتحسيها كده انها طلعت من كل حواف الطبق اهو، زي ما انت شايفة كده كأن الطبق ما فيهوش عجين، يعني مش لازقة فيه اهو زي ما انت شايفة كده. هيبقى العجينة القوام بتاعها في سن التلزيقة خفيف، وهتكون العجينة طرية بس مش زيادة عن اللزوم، ولا تكون ناشفة يعني قاسية زيادة عن اللزوم بالشكل اللي انت شايفاه كده. لو حصل والعجينة طريت معاكي بتزودي لها معلقة من الدقيق، او لو حسيتيها ناشفة بزيادة بتزودي معلقة مية. ال3 كوبايات ونص دول اخدوا كوباية وربع من المية. هنا هدهن الطبق زيت وهي زيت، وغطيناها بكيس وسبناها ترتاح معانا 10 دقايق. على ما شطفت ايدي وشطفت الكوبايتين اللي في الحوض كانت ارتاحت معايا كده 10 دقايق. رجعت لها تاني زي ما انتوا شايفين معايا. وهنبتدي هنا نعمل ايه، هنشكلها كده كرات صغيرة في حجم الليمونة. ولو انتوا وصلتوا معايا في الفيديو لحد هنا صلوا على النبي، اللهم صل وسلم وبارك عليك يا حبيبي يا رسول الله. هنعملها كرات كده صغيرة بالشكل اللي انتوا شايفينه ده في حجم الليمونة الكبيرة. طبعا الصينية اللي احنا حاطين فيها كرات العجين دي دهنينها دهنة زيت حلوة علشان طبعا العجينة ما تلزقش في بعضيها. وبرضو بعد ما هنخلصهم تشكيل هندهن كل كرات العجين بالزيت اهو. هنعمل كل كرات العجين كده في نفس الحجم ما عدا اخر كورة هنعملها حجمها اكبر منهم بشوية، علشان دي هتكون الغلاف اللي هنغلف بيه رجات الفطير. طبعا بعد ما خلصنا كل تشكيل الكرات كده هدهنهم بالزيت وهغطيهم واسيبهم يرتاحوا 10 دقايق. بعد ما غلفنا كرات العجين بتاعتنا بالزيت علشان ما يلزقوش في بعض غطيناهم كده بكيس وقماشة علشان وشهم ما ينشفش. معايا هنا ربع كوباية من السمنة، ضفت عليها ربع معلقة صغيرة من البيكنج باودر وقلبتهم كده خلطتهم كويس مع بعض. ومعايا الصينية هنا ضفت عليها معلقة كبيرة مليانة من الزيت، هدهنها كويس كده علشان دي اللي انا هخبز فيها الفطيرة بتاعتي. ولو انتوا وصلتوا معايا في الفيديو لحد هنا ونسيت تحطوا اللايك يا ريت تحطوا اللايك فضلا وليس امرا، وخدوا لفة في القناة كده ان شاء الله تعجبكم وتنورونا بالاشتراك. ضفنا كده شوية من الزيت وابتدينا نفرد اول كورة عملناها علشان هي اللي هتكون ارتاحت معانا اكتر واطول فترة. حطيناها كده على الصينية وهنبتدي نفرد الكورة التانية زي ما احنا شايفين كده. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. بعد ما فردنا اول راج ضفت عليه كده معلقة من السمنة اللي معايا وهضيف عليها الراج التاني اهو زي ما انتوا شايفين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. هنفرد كل طبقات الفطير كده او الراجات الفطير اللي معانا. اهم حاجة كده الدهنة السمنة او الزبدة اللي بين كل راج وراج. فطير يعني سمنة او زبدة بتدهنيه دهنة حلوة كده
الطريقة سهلة وبسيطة وما فيهاش اي صعوبة. يعني لو مبتدئة او اول مرة هتعملي الفطير هيطلع معاكي كده ولا اجدعها فطاطري. اتبعي بس الخطوات كده وامشي معانا زي ما احنا عاملين في الفيديو. الطريقة سهلة وما فيهاش اي صعوبة زي الفيديو اللي قبل ده هيظهر معاكي دلوقتي فوق. لو ما شفتهوش يا ريت تشوفيه. طريقته كمان سهلة خالص خالص اهو واضح معانا. اسهل كمان من الطريقة دي. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. وصلنا كده لأكبر كرة عجين اللي هو الغلاف بتاع الفطيرة كده. آخر راج يعني هنفرده زي ما احنا شايفين كده. أهم حاجة الدهنة اللي بين راجات الفطير يا جماعة. وأسباب نجاح الفطير هي إنك تعجنيه كويس، ورقم 2 تريحيه كويس، رقم 3 التسوية. التسوية عليها عامل مهم. يعني ممكن تكوني عاملة الخطوتين الأولانيين صح وماشية فيهم كده تمام التمام، وتجي عند التسوية يبوظ منك. ليه؟ لأنك ممكن تكوني الفرن بتاعك بارد. هنا بعد ما غطينا كده الفطيرة بالراج الأخير هنبتدي كده نتني الحروف بتاعة الراجات اللي جوه اهو بالشكل اللي احنا شايفينه ده. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. بنتني الحروف كده لحد كده الفطيرة بتاعتنا يعتبر خلصت. دهناها كده دهنة من السمنة، وهنغطيها وهنسيبها ترتاح معانا ربع ساعة نص ساعة. وسلم على سيدنا محمد. الفطيرة بتاعتنا كده بعد ما ارتاحت وعدى عليها نص ساعة، كل ما تريحيها كل ما تاخدي معاها منها نتيجة حلوة. هنبتدي كده نفردها من النص لبره. طبعا هدهن ايديا كده دهنة سمنة وهبتدي افردها، وطبعا نركز على الاطراف اللي احنا تنيناها، ونحاول نخلي كده الفطيرة كلها تكون سمك واحد، ما يكونش فيها جنب تخين وجنب رفيع. في الوقت ده طبعا هنكون مشغلين الفرن علشان يسخن معانا. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. فردها زي ما احنا شايفين كده. طبعا الفرن بنشغله بيكون النار عالية. اول ما بندخل الفطيرة بتاعتنا بنهدي النار شوية علشان ما تتلسوعش وتاخد لون من فوق ومن تحت، وفي النص تكون كده عجين. هنا فردتها، ولو حابة تضيفي قشطة هيكون قبل ما تدخليها الفرن مباشرة. شايفين شكلها بسم الله ما شاء الله، منتفخة كده وعالية معايا. قولولي دي صينية دي فطيرة ولا صينية جلاش يا جماعة؟ حد يقولي، اكتبولي في الكومنتات دي فطيرة ولا صينية جلاش. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. هنا انا اديتها كده دهنة من الزبدة علشان تلمع الوش معانا. يعني الخطوة دي اختياري، لو حابة تعمليها اعمليها، مش حابة تعمليها براحتك. طبعا اول ما بتطلع من الفرن كده بتغطيها، بترد معاكي من حرارة الفرن وبترجع معاكي بتكون معاكي كده طرية وحلوة. بسم الله ما شاء الله. شايفين الحلاوة والجمال؟ أكبر فطيرة على قناة أكلة مع فاطمة. شايفين واخدة لون حلو وذهبي كده من تحت، بس هي هنا الإضاءة كده ظلمها ومخليها لونها فاتح. شايفين الطراوة؟ بتطبق كده يمين وشمال، توريجات في منتهى الجمال. هفتحها كده واوريكم شكلها من جوه. على فكرة أنا هي لسه سخنة ودافية. كل ما هتسيبيها كده، لما تسيبيها حطيها كده في كيس وسيبيها هتطرى معاكي أكتر وأكتر، وانتي وبتاكليها كده هتدوب في بقك دوبان. لو انتوا وصلتوا معايا في الفيديو لحد هنا ونسيتوا تحطوا اللايك، بالله عليكم حطوا اللايك وشيروا الفيديو كده مع أصحابكم. وتعالوا كده نشوف الرجات بتاعت الفطيرة ونعدها. شايفين الحلاوة والجمال؟ شايفين الخفية بتاعت الراجات كده؟ انا مش عارفة دول بصراحة كام راج، 14 ولا 15 راج، معدتهمش بصراحة. انا مش هسيبك الا لما تكوني استاذة كده، تبقي استاذة في الفطير. عملناه على القناة بكذا طريقة، وكل طريقة اسهل من التانية. احسن ما تشتريه من بره، واوفر من انك تشتريه من بره، وانضف من انك تشتريه من بره. حاجة عاملاها بايدك وضمناها وضمنة نظفتها.
شايفة الفطير طري ازاي؟ يعني من الطراوة بتاعته كده يتاكل حاف يا جماعة. يعني انا عن نفسي باكله حاف، باكله حاف وحلو خالص كده. لو مع يعني كمان ليا مزاج لما بشرب مع كوباية شاي، واكل حتة كده مع كوباية الشاي كمان. يعني كل واحد ومزاجه، طبعا الاكل اذواق. بس هو طبعا حلو مع الجبنة والفطير، مع الجبنة والعسل. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. معلش أنا أصلي بنسى كتير. شايفين من الطراوة بتاعته، لفيت حتة الفطيرة دي لفتها كده رول وتلفت معايا من كتر ما الفطيرة طرية. يلا كده مشاركة كتير للفيديو علشان يتشاف والقناة كمان تتشاف. وأشوفكم في الفيديو القادم يا أحلى متابعين وأحلى أخوات. السلام عليكم.